100 بامية واللحم الغنم والتمن العنبر. ما أحكيكم هاي الأكلة إيش قد أحبها، وأكثر العالم أيضا تحبها. سويت لكم طريقة البامية الطريقة الصح. لازم تتابعون الخطوات لأن الطعم يفوز. نصلي على النبي. وأول شي نبدي هو أنه نسلق اللحم. بعد ما سلقنا اللحم نضيف كم قطعة ليا يعطيها طعم يجنن الليا الزيت مالتها. بعدها نضيف اللحم اللي سلقناه كمية محترمة من الثوم ونستمر في الحمس. بعدها نضيف البامية اللي ننظفيها وغاسليها كل زين. ونقطة أساسية ومهمة إنه هالخطوات إنه نضيف كوب مي، يعني قبل ما نضيف عصير الطماطم يصير عندنا البامية مثل اللقم إلى أن ينشف عندنا المي والبامية تصير نص سلقة تقريبا. هالخطوة أساسية قلت لكم بنات. نضيف خاشوقة معجون ونحمسها. نضيف عصير الطماطم، مي اللحم اللي سلقنا بيه اللحم، وكم فلفلاية حسب الرغبة بس يعطيها الحرارة وطعم يجنن. هنا الشكر شوية وملح يعطيها حموضة تجنن. وهنا أكيد التمن العنبر أساسي ويا البامية. أنا ما أقدر أكل بامية إذا مو وياها تمن عنبر. ما أحكي لكم الطعم يجنن، لازم تجربوها. هاي طريقتي للبامية. ألف ألف عافية.